ودائما مع الفخامة ديال زهره ستور. ما شاء الله، شوفوا لي هذا الحرير الملكي، هذا راه كله 3D، كلهم هادو شي حاجة غزاله ما شاء الله. فيه اللوينات ديالو كيهبلوا. بلاتي نوريكم الكميمات هما الاولين. هانا اختي، هانا على الحرير الملكي اللي يليق بالملكات، شي حاجة غزاله. هادي راه حتى هي 3D. هانتوما كلهم هادو، هانتوما شي حاجة اللي هي de luxe واعره. هانا لي اللي تبغي تبرع راسها بالحرير الملكي. هانتوما شوفوا لي اللوينات اللي كيسطيو. شوفوا هاد الموديل فيه شي لوينات راه كيحمقوا. شوفوا شي حاجة اللي هي غزاله غزاله ما شاء الله. صافي راني وريتكم الكميمات راه كلهم فحال هكا، والحرير راه حرير ملكي، راه كتعرفوا الحرير الملكي. راه انا كنفكر كي غندير نطوي هادشي. ويلي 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 على الاسود ملك الالوان ما شاء الله غزال. اختو خويا شوفوا راه كاع ما عرفت نقول اختي ولا خويا، كاع اللوينات كاع المخاور اللي كيجي فيهم الكحل كيسطيوني انا صراحة. في ال simple راكم شفتوه، حطيتو لكم الفيديو ديالو، جا غزال كيهبل. في اللوينات كيجي كيحمق. شوفوا وهذا ما شاء الله راه ال design شي حاجة واعرة، ما دايراش ما تلقاوش ضايع هذا. والاخضر ما شاء الله، عرفتي صراحه راه لون كينسيك فلون. الا قلنا لون كينسيك فلون ينطبق على هذا الموديل. شوفوا ليا البنات اش من لون عجبكم اكثر. وصراحة جبت لكم الحرير الملكي بناء على طلب بزاف ديال زبوناتي اللي كيبيعوا وكيشريو. OK كيشريو بالجملة ولكن كيبغيو شي قطع متميزة ليهم، كيبغيو ياخذوا يفرحوا براسهم، ياخذوا ليهم شي حاجة اللي ما دايراش، شي حاجة اللي زوينة بزاف كتليق بهم. والبنات اللي بغات شي حاجة مرحبا بكم، مرحبا بطلباتكم، تواصلوا معايا direct على الواتساب. جملة فقط، جملة فقط، جملة فقط. OK ما تنساوناش من اللايكات، المتابعه، باش تشوفوا ديما داكشي اللي ما دايرش مع زهره ستور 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 ستور. وشنو تاني؟ وقولوا لي.